طلعنا بالليل قمنا ندور على سيارة ما عندنا الله نركض هون نركض هون الشباب كلها عندها سيارات وإحنا الله يسعدنا ما عندنا شيء تندبر هذا تارحنا جبنا سيارة بالآجار من غير المطرح تاف ركبناها انت شحشطناها انت جبناها الله يسعدنا بالليل طفشنا بالمطر الله وكيلك وما نعرف وين نروح تاجينا لهين الله جاب لنا المطرح وحتى لا كان عندنا خيمة لا كان عندنا شيء دبرنا حالنا من هال تدينا الحق الخيمة دين الله وكيلك أربعة والله إيش بيدي والله من جل خلج وهذا أجيبهن وأخذهن برا عتشول وهاي هي وعايشين شلنا هناك بضيعة بيعنا عشتين ثلاث عايشين منهن جينا ما ضل عندنا لا نعجل لا دجاجة لا شيء الله وكيلك ما عندناش غير أبوهن شفته شايب ما عندناش غير تاليها الخيمة وجينا بالليل بالمطر لما انطفشنا الله وكيلك جانا المددات بالبيت شلت هنشيل وحطيت هنشتيار وهذا صار معانا وما عندي غير هذا ده لا يقدر يشتغل لا يقدر شيئا وهن ما يقدرن يشتغلن الله يستعاننا داحت شلونهن عيونهن أقودهن قود برا وأخذهن وأجيبهن والله ودهن مصطوف ودهن عايز ذات حكمة عايز ذات كل شيء خارجية بدهن كل شيء أكل وهالأكل الغالي الربط الخبز بأربع ميتون والله والله إحنا اليوم بحاجة كل شيء يا خاي وهالأربع بنات عجزة وما عنا شيء نجيب لهن ولا كل ما أنومهن وقطيهن وفوتهن وجيبهن وأخذهن وهاي كل النهار عمري معاهن والله وكيلك يدروحن برا لهيك عجبا ما بيحسن تباخذهن أقول هاي وهاي كلهن كلهن عاجزات بس لا للشب شوية أشوى منهن شبيدنا ولا عنا مصروف لا عنا أبوهن شايب وعاجز ما عناش الله يساعدنا محتاجين والله كل شيء يا خال والله داحن قاعدين بهالبيت والله ما عناش الله يساعدنا ودهن حكمة ودهن علاج ودهن دواء يريدن خارجية ما بدهن أكل يا أستاذ أنا عندي أربع أولاد بدهن اثنين يشتغلوا فيهم إذا رحت أنا على مطرح أشتغل حرمتي ما بتحسن عليهم ودهم واحد يطالعهم واحد يفوتهم كل هالنهار مشتغلين فيهم وبدهن حق دواء وبدهن خيو أكل وبدهن يعني مشكل ملون نحن بيركين مؤلغان الجيش صار بسراغب قمنا طلعنا بالليل احنا وهالعجزة شناهم وجينا لهون وبركنا بغسلنا ندبر أمورنا ما بنعرف هنيك كنا حاوين نعجات نسراح نفلح نزرع هون ما عنا شيء كيف بدنا ندبر أمورنا ما بنعرف بيركين بخيمتنا إلو مهترية طلع شلونا أنا محتار هلغة بأكلنا وبشربنا وتجي الليلة الأخرى نحسب الأخرى وشايف شلون وضعنا يعني وضعنا تعيس كتير وهذول المرضانين شلون ندبر حالهم ما نعرفانين وكنا هنيك عايشين هون شلون ندبر أمورنا ما بنعرف